أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم. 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 كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم. كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذن- بذنوبهم. كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم. كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم. والله شديد العقاب. والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم. قل للذين كفروا قل لل قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم. وبئس المهاد. فبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. قد كان لكم آية في فئة قد كان لكم آية في فئتين التقتا. قد كان لكم آية في فئتين طاقتا. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. قد كان لكم آية في في فئتين في فئتين التقتا. التقتا. في فئتين التقتا. في أن التقطا. في فئتين التقتا. في فئتين التقتا. تقتا تقتا. في فئتين التقتا. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. في فئتين التقتا. في فئتين التقتا. فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى في فئة
في فئة فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى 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 كافرة يرونهم مثليهم رأي العين وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي الميقين وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين يرونهم مثليهم رأي العين وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء والله يؤدب والله يؤيد بنصره من يشاء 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 والله يؤيد والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار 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 जी अब दोबारा शुरू से पढ़िए أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم كذبوا بآياتنا
الله بذنوبهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم فأخذهم الله بذنوبهم فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم قل للذين كفروا قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم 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 ستغلبون وتحشرون إلى جهنم قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا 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 فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء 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 إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. إن في ذلك لعبرة لأولي إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.